بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل بسم الله الرحمن الرحيم قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو زد عليه